غتصديوني بركه ما تبقاو تيقوا مده الصلاحيه اللي تيديروا لكم في المنتجات اللي كتشريو. راه الشركات بغاوكم تلوحوا باش تعاودوا تشريو. تبعوا معايا الفرماج نقدروا نستهلكوه بدون اي مشكل سيمانه من بعد انتهاء مده الصلاحيه. الياغورت وكذلك نقدروا نستهلكوه من بعد مده الصلاحيه ب3 ديال السيمانات وما نخافوا منه والو. وكذلك بالنسبه للزبده. بالنسبه للبيض كندوي على الناس اللي كيشريو في المتاجر الكبرى راه تيكون فيه لاضات ونقدروا نستهلكوه بدون اي مشكل شهر من بعد مده الصلاحيه ديالو. بالنسبه للحليب المبستر او الباستوريزي ماشي الحليب عادي نقدروا نستهلكوه شهرين من بعد بدون اي مشكل. بالنسبه للشوكولاط حنا المده كتكبر وبالتالي نقدروا نستهلكوه من عام حتى لعامين من بعد مده الصلاحيه ديالو. بالنسبه للكونسيرف ما حدا ما تحلات راه ما تخاف والو ونقدروا نستهلكوها حتى ل5 سنين من بعد مده الصلاحيه ديالها. القهوه كذلك الا كانت حبوب او الا كانت في الساشي ديالها الخالي من الهواء راه نقدروا نستهلكوها من بعد مده الصلاحيه ديالها عام حتى لعامين. بالنسبه للسكر راه ما عنده حتى شي ضاد يعني تقدروا تخليوه عندكم وتخدموه كما بغيتوا. وكذلك بالنسبه للعسل ما عندوش مده الصلاحيه يعني نقدروا نستعملوه كيف ما بغينا غير باش نحافظوا عليه نحطوه في شي بلاصه اللي بعيد عن اشعه الضوء. ايوا دابا الله كندوي على الناس اللي كيشريو في المتاجر الكبرى راه تيكون فيه لاضات ونقدروا نستهلكوه بدون اي مشكل شهر من بعد مده. الكلام اللي كيقول هاد السيد هذا كله معقول. فايت واقع لي انا كنت خديت هذا اليوغورت يعني فايت التاريخ ديالو كليناه يعني ما وقع حتى حاجه. هو ماشي فايت ب3 سيمانات ولا ب2 سيمانات يعني كان فايتها بشي يومين 3 ايام فهمتي ماشي شي حاجه. المهم هو بصح رانا الشركات كيبغوكم انه تخسروا فلوس بزاف راه ما عندهمش غرض انه ما عندهمش غرض انه عندهم غرض انه يديو لكم فلوسكم هذا ما كان.